كنت قد تجاوزت 40 من عمري عندما قررت أن أدرس دبلوم الدراسات العليا في التربية والتعليم العالي في جامعة بريطانية، بالإضافة إلى عملي كأستاذ مساعد. كان الدبلوم مكثفا وعبارة عن 4 مواد، في كل فصل مادة واحدة. مدة الدبلوم عامين، وكان المطلوب مني تخصيص 150 ساعة دراسية خلال الفصل الدراسي الواحد. يعني عمليا ممكن نقول 10 ساعات دراسة في الأسبوع لمادة واحدة فقط. هذا الدبلوم هو ما نبهني لأهمية أساليب التعليم في مجال التخصص وفي أساليب التدريس بشكل عام، والحمد لله اجتزت التحدي وحصلت على الدبلوم، وكان هذا الإنجاز هو ما أهلني لأصبح زميلا في الأكاديمية البريطانية للتربية والتعليم العالي. لماذا أذكر هذه القصة؟ لأن خلاصة الأبحاث التي استعرضناها في الحلقات الماضية تخبرنا بحقيقة واحدة: النجاح الأكاديمي للطلاب المخضرمين ليس ضربة حظ، بل هو منظومة علمية مدعومة بنضجك النفسي والعقلي. عندما تدمج ذكائك المكتسب من خبرة الحياة مع دافعيتك الداخلية وتطوع أدوات الذكاء الاصطناعي لصالحك، فإنك لا تدخل الجامعة كمجرد طالب عادي لتجرب حظك، بل تدخل كقائد معرفي مهيأ بهدوء للنجاح. الأبحاث وضعت لك الخارطة وفندت المخاوف، والآن جاء وقت التنفيذ والانتقال من حيز التفكير إلى أرض الواقع. إليك 3 خطوات بسيطة وعملية. أولا، اختر التخصص المتكامل والنظام المرن. لا تبحث عن تخصص يجعلك تبدأ من الصفر، بل اختر مجالا يبني فوق خبرتك المهنية الحالية ليرفع قيمتك العلمية. وابحث عن الجامعات التي تقدم مسارات مرنة كتعليم مدمج أو هجين أو مسائي يتوافق مع التزاماتك. ثانيا، فعل بروتوكول الساعتين في المنزل. اجلس مع أسرتك وأعلن بداية رحلتك بوضوح. خصص ركنا هادئا وساعتين ثابتتين يوميا للدراسة. هذا التنظيم المسبق والعلني يحميك من صراع الأدوار ويمنع الاحتراق النفسي. ثالثا، خصص الفصل الأول لمهارات الطالب. في أسابيعك الأولى لا ترتبك من حجم المناهج، بل ركز جهدك على استعادة طريقة المذاكرة. تعلم كيف تلخص بأسلوب التعلم العميق، وكيف تبحث عن المراجع الرقمية وفي المراجع الرقمية، وكيف تستخدم التكنولوجيا كمساعد شخصي لك. يقال دائما إن العمر مجرد رقم، لكن في التعليم العمر هو رأس مالك، وخبرتك وقوتك التنافسية التي تتفوق بها على أقرانك. قطار المعرفة لا يفوت أحدا، بل ينتظر دائما من يمتلك الشجاعة ليستقله. أخيرا، يرجى مشاركة السلسلة مع كل مخضرم يحتاج إلى هذه الدفعة العلمية والمعنوية. دمتم في علم وتميز. في الحلقة الأخيرة من هذه السلسلة سأسرد قصة حقيقية لصديق عزيز اسمه عز الدين، فيها الكثير من الفائدة.